بشكل رسمي اليوم نعلن لكم على الافتتاح مول البرهوم في ادلب مدينة، طبعا لل1 دولار، وبضايع الصين كلياتها تفردت، وجيبوا لكم معكم 20 و30 دولار وتعال تبضع. اللهم صل على سيدنا محمد. فعليا هذا المول اللي بفوت عليه بيصلحوا مصرياته بشكل نظامي، لانه شغلات يا جماعة يعني بتجبرك انك تشتريها من كثر ما هي رخيصة ومن كثر ما هي كويسة. اللهم صل على سيدنا محمد. مول اكثر من 7 اقسام مفتوحة على بعض. شوفوا لي على تشكيله البلور، اي شيء بيخطر في بالكم مثل هيك ترتيبي يا جماعة موجود ب 1 دولار. اللهم صل على سيدنا محمد. هيك تشكيلي ب 1 دولار. بالنسبة لكاسات العصير، كاسات الشاي، كاسات مثل ما بقول الزهورات، الفناجين، كلها ب 1 دولار. شوفوا لي هيك تشكيله كواب. اللهم صل على سيدنا محمد. بالنسبة للتجهيز المنزلي موجود من الالف الى الياء، بضايع بحر. شوفوا لي على الالعاب للاطفال، يعني بنبعني بالسوق 50 و60 ليرة تركي، هون تاخذوهم ب 1 دولار. شوفوا لي هون على التشكيلة في شغلات جديدة يا جماعة كلياتها موجودة عنده. اللهم صل على سيدنا محمد. تشكيله هون يا جماعة، شوفوا لي هون المكياجات كلياتها ب 1 دولار. بالنسبة للكواب اللي عم تشوفين هون كلياتها ب 1 دولار. اللهم صل على الحبيب محمد. يعني مول متكامل يا جماعة، تبارك الرحمن. ما بحس ايش بدي اعرض لكم، اعرض لكم. شوف لي هون هيك تشكيله كلياتها ب 1 دولار. تعال شوف لي هون العطورات، البلور، في عندكم البارفانات ب 1 دولار. شوف لي على الاكسسوارات للاطفال، طبعا في عندنا جملي وفي عندنا مفرق يا جماعة. شوف لي هون هيك معالق كلياتها، في عندكم الذهبي، في عندكم الالومنيوم، في عندكم التيفال على 1 دولار. شوفوا لي هيك على هيك مرايا يا جماعة، اللهم صل على الحبيب، ب 1 دولار. شوفوا لي هيك تشكيله عصا خشب يا جماعة ب 1 دولار. تشكيله العصاير ب 1 دولار، علاقات في عندكم نايلو، في عندكم عادي ب 1 دولار. بالنسبة يا جماعة عندكم كمان للشتويه ما في ارتب منها، هي كل 3 ب 1 دولار. في عندكم هي بدولار. للبلور هون شوف لي هيك زبادي، اللهم صل على سيدنا محمد، على 1 دولار يا جماعة. زبادي الرز بحليب ما في اكوس منها. في عندكم الاصغر والاظرف. شوفوا لي هيك تشكيله يا جماعة، اللهم صل على سيدنا محمد. يعني اذا بتجيب معك 10 دولارات ممكن تاخذ تسلي هالقد كليات اغراض. شوفوا لي هون على القطع، في عندكم هيك زاط مع طباخته ب 1 دولار، روح بيعوا ل مثل ما بقول تكسر حقه اكثر من هيك. شوفوا لي هيك يا جماعة ب 1 دولار، هيك سلل بتجيني 3 ب 1 دولار. بالنسبة للمنظفات كل شيء ما يخص المنظفات موجود. اللهم صل على الحبيب، ب 1 دولار يا جماعة، هي وزن 5 كيلو، سلل ب 1 دولار. هي التشكيلة هيك شايفينها كلياتها ب 1 دولار. يعني انتم بدكم تقولوا لي ليش عم بستعجل بالحكي، بدنا نحاول نوصل لكم الفكرة يا جماعة، ومثل ما بقول مشان ما يطول الفيديو. هيك كراسي هون على 1 دولار. بالنسبة كمان هيك جوار، هيك كل 3 جاط 2 3 بسعر 3 دولار. بالنسبة للفرامات في عندكم الصغيرة، في عندكم الكبيرة ب 1 دولار. تشكيلي هون ب 1 دولار، هون ب 1 دولار. مول فتح ابوابه لكم، والبضائع الموجودة هون يا جماعة كلياتها شغل الصين. تعال شوف لي هون، تعال شوف لي هون، لسه ما بلش الفيديو، يعني كل هالحكي اللي حكيناه لسه هذا اول قسم. شوفوا لي هون على تشكيله هون حذاء للبيت، طبعا هذا للشتويه ب 1 دولار، يعني هذا قلبه فرو. بالنسبة للبناطرين يا جماعة الولاديه من عمر سنة لعمر 16 ب 3 دولار. شوفوا لي هون هيك ترتيبه نواعي، مش قد هذا. شوفوا لي هيك طقم فناجين بيجي 6 يا جماعة هون. هذا اهم شيء يا جماعة، يعني انت عم تاخذ 6 فناجين بسعر 2 دولار يا جماعة. اللي بده مثل ما بقول كاسات للعصير كمان نص طقم، اللهم صل على سيدنا محمد، ب 2 دولار. هيك تشكيل يا جماعة، شغلات حلوة. في عندكم بانسه، لقاطه، مفكات، العصرونيه بشكل كامل موجودة هون. عندكم هون ترتيبه مثل ما بقول كاسات اللي فيها زينة، شوفت عينكم، اللهم صل على الحبيب محمد. بالنسبة للاحذيه يا جماعة للرجاله وللنساء وللاطفال كلياتها ب 3 دولار. عرفتوا علينا؟ يعني بتجيب معك 20 دولار بتاخذ نص المول. اللهم صل على سيدنا محمد. تعال شوف لي هون هيك تشكيله للاطفال ب 1 دولار. بالنسبة لهيك بلايز رجالي ونسائي كلياتها بسعر 3 دولار. شوفوا لي على التشكيلة ما شاء الله، طبعا الين كابيشوني وقطن ومرتبات. وتعالوا هلا نشوف القسم الثالث. هذا القسم يا جماعة طبعا البيجامات لاطفالكم الولاديه، وفي عندكم رجالي وفي عندكم نسائي بسعر من 1 دولار حتى الخمسة. تشكيله بيجامات يا جماعة قطن، في عندكم فرو، طبعا صبي بنت من عمر سنة لعمر 16 ب 3 دولارات. اللهم صل على الحبيب محمد. شوفوا لي هيك تشكيلي يا جماعة، في شغلات كثير حلوة كثير حلوة على بسعر 3 دولار. بالنسبة للرجاله البيجاما الرجاليه يا جماعة بسعر 5 دولار. شوفوا لي هيك تشكيلي. بالنسبة للبناطيل الرجاليه المارينز يا جماعة بكل الوان بسعر 3 دولار. طبعا اللي بيخطر في بالك شتويات. بالنسبة كمان لهيك بيجامات نسائية طبعا يا جماعة مخمل، وفي عندكم فرو كمان بسعر 5 دولارات، ولكن هذا قسم صغير بالنسبة لل 5 دولار، اما هو المول اساسه دولار يا جماعة. المختصر المفيد، بتجيب معكم 10 دولارات وبتيجوا بتاخذوا سله بتعبوا فيها من ضمن هذا المول الاكسسوارات، المكياجات، العطورات، المنزلية، الالعاب، الالبسة، الاحذية، كل هالتشكيله بتلاقوها عند مول البرهوش. قد ما صورنا ما رح مثل ما بنقول نبين لكم المول لانه.